عليكم حبايبي، كيفكم؟ ان شاء الله تكونوا بألف خير. رجعت لكم بفيديو جديد. اليوم الفيديو بده يكون عم بيحكي عن عن عيد ميلادي. عن عيد ميلادي. تمام، هلا الساعة عندي 10، أنا شوي وراح أجيب الجاتو وأتصور صور وأعمل videos، وأكيد كله حينزل reels انستا وحينزل تيك توك. تمام، وقبل ما اروح اجيب كل شي وبلش تصوير ونكفي الفيديو، حابة احكيكم شوي، لانه انا ما بحس حالي اصلا يعني قد ايه انا تيك توك ما ولا مرة عملت فيديو حكيت فيه او هيك، يعني ما بنبسط بالحكي قد ما بنبسط بفيديو اليوتيوب. انا من 18 سنة على ال social media، على التيك توك active اكتر وعلى الانستا active اكتر من اليوتيوب، بس هذا ما بيغير انه الي 3 سنين كمان معكم على اليوتيوب، فحبيت لكم بحبكم كتير وبس. وحبيت ورا هالفيديو اللي عم صور لكم اياه اعمل فيديو للوحة اهدافي. لوحة اهدافي حابة اعملها هالمرة انه من عيد ميلادي هيدا لعيد ميلادي ال 22، شو حاعمل خلال هالسنة، شو ححقق من الاهداف اللي انا حكون حطيتها على اللوحة. وهيك بال 22 سنة بنشوف سوا شو حققت وشو ما حققت وشو عملت، وإذا بحقق يعني النص بيكون كتير منيح من هول بدنا نحطهم على اللوحة. فهيك، وهلا خلينا نبلش الفيديو. تمام، وهلا بدي فرجيكم شو بدي البس، بس للاسف انا زعلت كتير لان انا كنت مقررة البس dress احمر، وصلني للاسف زهر. وصلني زهر rose. Okay، فخلص عصبت، ما بدي البسه اصلا كليا للفستان، فمشان هيك رجعت قررت البس. يلا 1 2 3 soleil، جاهزين؟ قررت البس هيدا، حلو، هلا بتشوفوه اكيد علي. وهلا بدي اعمل make up، برجع بدي اروح اجيب الجاتو، بنرجع بدنا نتصور، واكيد حصور لكم يعني هالاحداث كلها هيك شوي شوي. و صحيح نسيت لكم انه عيد ميلادي مش لحالي، عيد ميلادي انا وخيي عماد، منا توم، انا اكبر منه بسنة، بس خلقانين بنفس النهار. بس للاسف عماد خيي بحب يكون كتير بعيد عن الاضواء، يعني للاسف ما بيحب ابدا الاضواء، فمشان هيك ما بتشوفوه بولا فيديو، ما بتشوفوه بولا احتفالية معي. Okay، فهو على طول ورا الكواليس، ورا الكواليس عماد مستحيل يبين. فحبيت لكم انه عيد ميلادي انا وخيي عماد. تمام، وهيدا الجاتو يا عمري شو حلو، قد ايه قد ايه حلو طارو. وعملت ال make up وهذا ال outfit، وهلا حصور الجاتو بفيديو لحاله لتشوفوه اكثر. وفي شغله هيديك السنة اذا ذاكرين عملت الجاتو نفس هيدا بس bleu ازرق، هاي السنة زهر. اكتبوا لي بالكومنتات تحت السنة الجاية شو بدي اعمل. وهون ال 21 ما ولعتها لانه في فيديو تيك توك بدي اعمله، فالبده يشوف الفيديو يروح تيك توك. تمام، وهون بده يكون موقع التصوير تبع الفيديوهات تبع تيك توك، فرح نحط هول هيك. Okay تمام، هلا نحتفل سوا. غنوا لي please، غني لي امينه. Okay عن جد غني، مش عم بمزح. Birthday to me, happy birthday to me, happy birthday to ريوم، happy birthday to me. يلا يا ريم بدنا معاملة. وحد الله خايفة يا مشحر. Versace on my wrist, baby, make a wish. You could sell your Rari, but you can't afford my outfit. شو بك؟ تمام، وبهيدا الفيديو قلت الهدية بغير فيديو، بس بهيدا الفيديو حبيت افتح هدية اختي امينة لانه حسيتها matchy matchy، زهر زهر كله زهر زهر، فانه مبين بالاول. ديودوران. Okay okay. كل شيء شو هي؟ مش عم بقدر. Okay okay يا عمري بترتيب. يا عمري. Okay Donne-moi. يا عمري ميرسي أمينة. كتير wow شم. Wow بس شوفولي شوفولي انتو الجمال please. ليكو ليكو الترتيب، ليكو الجمال. Okay في شيء كتير مهم قبل ما نبلش بالهدايا وقبل ما نبلش بأي شيء، قررت اختي امينه تتوجني. لا please امينه مش قادره، حابكي. لا please. Wow. تتوجنا. تمام. واللي بده يشوف الصور موجودين على الانستا، وال videos على التيك توك وعلى الانستا كمان. تمام. هو هدايا وبعد فيه، بس هوديك الكيسين اكبر. بدنا نفتحهم اكيد بس بفيديو لحال. ورا هذا الفيديو بنفتح الهدايا. ومن بعد ما تتوجنا صار فينا ننام مرتاحين، صار فينا خلص نقول انه خلص الفيديو. ولهون يكون خلص الفيديو. وتتوجنا اكيد. وبحبكم كثير، وما تنسوا تتابعوني على حساباتي الانستغرام، تيك توك، جاكو، تشتركوا بالقناة.